رسول الله. بعض الناس ربما متخصصين في الوساطة أو المبتدئين أو الناس يعني عامة لا يفرقون بين الوساطة وإصلاح ذات البين. إصلاح ذات البين نبدأ به، وهو يعني الجمع بين متخاصمين، أو إصلاح ما فسد بين متخاصمين أو إقامته وجعل العلاقة صحيحة. هاد الإصلاح ذات البين عنده بزاف ديال الأشكال، عنده بزاف ديال الأصناف. إما كيجي مصلح وكيصلح بين جوج الناس، اما واحد من هذوك جوج الناس كيمشي عند الطرف الاخر اللي مخاصم معاه وكيتصالح معاه. اما هناك اشكال عديده. شكل واحد من هذه الاشكال كيتسمى الوساطه. اذا الفرق بين الوساطه واصلاح ذات البين، الوساطه ماشي اصلاح ذات البين، الوساطه شكل من اشكال اصلاح ذات البين. شنو هو هذا الشكل؟ هو انهم كيكونوا جوج متخاصمين وكيمشيو عند طرف ثالث باش يحل لهم او باش يساعدهم في حل النزاع. فهاد جوج الطرفين ماشي الوسيط هو اللي كيعيط لهم اجي وعافاكم تصالحوا، هما إرادة منهم مختارين، يعني غير مكرهين، طواعية كيمشيو عند الوسيط وكيقترحوا عليه الخلاف ديالهم وكيطلبوا منه تسيير هذه الجلسة ديال الوساطة باش يحلوا الخلاف ديالهم. كنقولوا وشكون هما هاد الناس اللي غادي يمشيو؟ طبعا هنا ثقافة عالية، هنا مستوى عالي، بحيث اننا وصلنا لهذا المستوى الطرفين هما ما متخالفين شي حاجه قلبيه يعني حسد ولا بغض ولا، لكن هما ما لقاوش كيفاش يوفقوا بين الخلاف ديالهم. الطرفين اما زوجين، اما اخوين، اما موظفين في شركه، اما مدير، اما استاذ واستاذ، استاذ واب لتلميذ، جميع اصناف المجتمعيه. فكتلقى بيناتهم واحد النزاع كيمشيو عند الوسيط حبا منهم في الائتلاف والوحده والتسامح والتماسك، التماسك المجتمعي الذي نفتقده. ولعل الوساطة إن شاء الله تكون من الفاعلين في هذا المجال وتعود بنا إلى هذا التماسك الذي افتقدناه. فالوساطة خطوة من الخطوات نحو اتحاد الأمة واتحاد المجتمع واتحاد الأسر واتحاد المؤسسات. فكما قلنا الوساطة شكل من أشكال إصلاح ذات البين، وإصلاح ذات البين درجة رفيعة لمن يريدها. والسلام عليكم.